قدام اهلك احجيها، يلي ديونك علي هواي جيت اليوم اوفيها. ابشر ابشر والتريد يصير، قدام اهلك احجيها، يلي ديونك علي هواي جيت اليوم اوفيها. لو ما فشله من الناس بالغبلان اخليها، تحلهل برلم العوزيه واعوج لك سراكيها، تحلهل برلم العوجيه واعوج كون لك يرضون شرب الماء والهوس، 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 كون لك يرضون شرب الماء. ماشي الله عباس، ويا ويا ويا، اسمع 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 اسمع. الشاف شارك هالمثل مضروب، وصحبت وياك نعمة ولا تظن مغلوب. يا خي الشاف شارك هالمثل مضروب، وصحبت وياك نعمة ولا تظن مغلوب. من متن على متنك عيب ارد مطلوب، وصرت مثل الهدم وعلي بس مكتوب، وصرت مثل الهدم وعلي هي الشط من قصتك، هي الشط من قصتك ما ناشف ماي، الشط من قصتك ما ناشف ماي، الشط من قصتك ما ناشف قالوا خمس. فالفرح على روح الخلصك يا اخوي، والفهن يا لهذا الصار كل يوم مو من طين ربك خالقك تعب عليك، ويا تعب ربك تعب وتجيب لن تعلوم. يحيد ونفتخر من نمشي احنا وياك يا افضل صديق بقلب ظل مضموم. يحيد ونفتخر من نمشي احنا وياك يا افضل صديق بقلب ظل مضموم. الله ربك خالقك تعب عليك، وعيب يا ما بيك لا بلوانك. قالوا 40 من الشبه مخلوق، جاوين اللي يشبهونك. الله ربك خالقك تعب عليك، وعيب يا ما بيك لاحت لونك. قالوا 40 من الشبه مخلوق، جاوين اللي يشبهونك. اجيتك جيت اخوي عضاي وفوق الزربيه ماعونك، اجيتك جيت اخوي عضاي. هالشقي خياط، هالشقي خياط، هذا من هالشقي، هذا من هالشقي خياط، هذا من هالشقي، هذا من السلف صار صياح، تلقاهم زلم بالحد زلم مياح. لو دار لو صار اتفق، وبالسلف صار صياح، تلقاهم زلم بالحد زلم مياح. زلم دقت ثوايا بثورة 20، وعليهم ينتشر لما مني شيل بيد سلاح. على المياح اسولف واسمع الهوسه، قبل لا ادرسها لازم درس مدروسه. على المياح اسولف واسمع الهوسه، قبل لا ادرسها لازم درس مدروسه. هذول بيوم طقهن عدله والعوجه، ولهم شط كبير اللي ما حد يفوت. هذول بيوم طقهن عدله والعوجه، ولهم شط كبير اللي ما حد يفوت. احنا نتكلم يا عمي شمال هالوادم علي تحكي، وتقصني من الجدم للراس يومية. ما لحق احك هاي مدري بهاي، الله يعيد كم خاب انا شعلي. يا عمي شمال هالوادم علي تحكي ليه سؤال لا تربط وتقصني من الجدم للراس يومية، ما لحق احك هاي مدري بهاي، الله يعينكم خاب انا شعلي. ما لحق احك هاي مدري بهاي، الله يعينكم خاب انا شعلي. ابتليت انا انعرفت بين هاي الناس، عمي اخذ الصيت لكن لا تذم بي. ابتليت انا انعرفت بين هاي الناس، اخذ الصيت لكن لا تذم بي. على طار الصبر شايل صبر ايوب، واذا على الخلق عندي ادق بسمار فوق الماي، واذا احطك ببالي تخرب النية. على طار الصبر شايل صبر ايوب، واذا على الخلق عندي ادق بسمار فوق الماي، واذا احطك ببالي تخرب النية.